تقول يا اخي هي مال فراش ابي اعاني. طلول. طلول تكلم عادي، بس ايش انا ربع. قاعد اتكلم، هذا صار لين صوت تضحك لين صوت. تضحك. كان طلع اخر شيء. يا اخي ما ابي راح اكافي والله في على اخر شيء اي طلع. والله قاعد.